في دكتور عرفان في مقر حركه العمل الشعبي، ورحب كذلك الضيوف الكرام. ان سؤالنا في الحكم في التكليف نفسه. حكم الكويت جاء على رجالات قدموا، لكن مثل ما تفضلت ان من يملك القوه التاريخيه، من يملك القرار هو من يخلف نفسه. يعني في رجالات قدموا للكويت في فتره من الفترات ولم يذكروا على راسهم، يعني احنا ما نتكلم عن سعد اللي جايين عليه في الكلام، على راسهم ضارب طواره واخرين تم تجاهلهم في تاريخ الكويت. انت تكلمت دكتور عن وثيقه تخص جد اخونا سعد العجمي اللي اليوم احنا كرمنا ابنه. تكلمت عن يعني هالوثيقه، ودنا بس يعني يا ليت لو تعطينا بس نقطه بسيطه عن هالوثيقه. في الواقع يعني الوثيقة أوردتها في حسابي في تويتر لسبب بسيط، يعني أنه موضوع الأخ سعد موضوع مهم لموضوعين: للقضية الإنسانية المظلمة الكبيرة اللي وقعت على سعد، وهذه مظلمة يعني أتصور أنه الكل مدرك لها. حتى اللي قاعد يزايد الآن هو يزايد وهميا ويزايد بكل صفاقة ضد قضية إنسانية واضحة المعالم. الجانب الثاني انه واحده من مشاكل المجتمع الكويتي فاهم العنصريه اللي في الاساس غالبا ما تكون نتيجه جهل بالتاريخ. التاريخ الكويتي له بناء معين واضح. يفترض في كل مجتمعات العالم ان مفهوم الجنسيه مفهوم يحتم بذاته ان الكل متساوي بغض النظر عن تاريخه، ولا في استحقاقات للمواطنين تاريخيا. يعني ما في استحقاق انك وصلت الكويت قبل 400 سنه 700 سنه 1000 سنه، ولا كان للجماعه اليونان اللي مروا على فيريكا هم بنصير نضعهم في الدرجه الاولى في المواطنه وبيصيرون اهم من الكل، او بيصيرون الناس اللي هاجروا بعدهم ب 200 300 1000 سنه بيصيرون اقل مواطنه. هذا المنطق منطق اعوج في كل المنظومات، لان المنظومات تحتاج تعريف مواطنينها ويستحيل التعريف فيها اقدميه زمنيه. يبقى عندنا في موضوع الجنسيه طبعا القانون ماخذ بالاعتبار قضيه الاقدميه الزمنيه. لاحدى بنود القانون الكويتي بقضيه الماده الاولى هم من كانوا في الكويت قبل 1920 معركه الجهرفان. واحنا عندنا مشكله، يمكن انا قلتها في كذا مكان، في قضيه تعريف الكويتي، منو الكويتي اصلا. في موضوع سعد هذه الوثيقه بوضوح يعني مذكورين قيادات من الجيش 3 فرق. النص الوثيقه يعني بعض الناس يعني يبي تعليقات ويبي كذا، حتى التعليق يعني ما علقت واجد، كتبت 3 تغريدات. الموضوع واضح. الوثيقه تتكلم عن 3 فرق ارسلها الشيخ سالم رساله. الوثيقه اول شيء شنو الوثيقه؟ الوثيقه رساله من فيصل الدويش قائد الاخوان الى عبد العزيز بن سعود يشرح له شو اللي صار بيننا وبين اهل الكويت. وفي اخر الوثيقه في الصفحه يمكن ما نشرتها، في الصفحه الثانيه يقول لعبد العزيز تبينا نكمل عليهم كملنا عليهم، تبينا نسوي فيهم ولا علينا وصار كذا صار. بس في خلال كلامه يشرح لعبد العزيز يعني ان هم سووا احنا سوينا، وهذا طبيعي جدا وخطابه واضح يعني. لذلك يذكر الناس اللي طلعوا، قال طلعت فرقه بقياده ابن طواله وفرقه بطواله ابن ماجد. طبعا اللي هو يعني بن ماجد الدويش كان مع الكويت ضد فيصل الدويش ضد حركه الاخوان، وقتل بعد ذلك. يعني قتل بعد ذلك. ولذلك هو يسميه بن ماجد. طبعا معروف عنده الدويشي، وهذا الدويشي يقول ابن ماجد يعني ماجد دويش. الثالث كران يذكره باسمه ويذكره بلقبه المشهور ولقبه مميز. يعني انتم يعني وجوده في هالسياق التاريخي مو غريب. يعني كلكم شفتوا مقابله عبد الله وزير المعارف، كان يعني هو الرجل اللي كان يتكلم في التاريخ. تذكرون احنا فهد الاحمد سووا وياه مقابلات، ورجل مرجع تاريخي وحضر الهيئات وحضر التاريخ، وهو الوحيد اللي يعني مو الوحيد صور التلفزيون الكويتي معك، بس هذا من اهم المراجع. ويذكر لما العجمان جاو قال من اللي جاوا ضيدان وفلان وكرنان، ذكرها بالاسم. جايين سالم لما جاي الكويت بعد معركه 1915 صار معركه، جاوا الكويت وسالم مهتم فيهم ويبي يعرضهم على مبارك. يعني الشخصيه موجوده من ضمن هذا، والوثيقه تذكر بعدين كل الادله واضحه على الرجل هذا شنو دوره في هالموضوع. فلذلك الكلام يعني انا ما ابي اتكلم عن قضيه استحقاقات الانسان، ما يحتاج اي وثيقه ليستحق.
يعني سعد عنده وثيقه جده ايش؟ موجود في هالمواقع وجده قائد. احنا بالله ما عندنا وثائق، شو نصير؟ ما نصير كويتيين؟ مو صحيح. لكن احنا نقول من المخجل ان ياتي احد ويشعر داخليا، احنا مو قاعدين نقيم القانون وما القانون، هذه لها مصافة، لكن الدعايه النجسه اللي البعض يعتقد انه يستحق مكانه اعلى من سعد تاريخيا. ولما تجي تفتش تقول طيب بسيطه، انا ارفض هذا المبدا مبدئيا، لكن كونك تعتقد في نفسك هالاعتقاد هو بحد ذاته محط شيء. لذلك احنا قاعدين نقول ما في اسره في الكويت الا منها ناس سافرت وقعدت برا، وناس رجعت، وناس كان لها دور في مرحله معينه، وناس تركت. بالنسبه لسعد وجماعته، سعد وجماعته والعجمان ككل، اتفاقيه 1918 تنص بوضوح، حاضر فيها البريطانيين اللي كانوا ايضا هم المشرف على اتفاقيات الكويت الدوليه والداخليه، على وجود العجمان والنراضي العجمان من شمال الجهراء الين متصرفيه البصره اللي كانوا يحكمونها البريطانيين 1918 وثيقتهم. وتقول بكل صراحه هذول العجمان مو باهل السور ولا يدخلون السور، واضح جدا. وتكلم انهم كويتيين متابعين لابن صباح واراضيهم من شمال الجهراء اللي ينتصر. هذه الوثيقه لو عرضت على هالقانون اللي يتكلم عن جنسيه الكويتيين، شو يصير؟ الحديث عن وجود القبائل حديث سخيف جدا، لسبب بسيط، القبائل وحدات داخل اراضي الدوله بقوه التاريخ. واحنا نتكلم عن سعد وبتكلم عن العجمان 1860 قاعد يحاربون فوق اكبر حقل نفط في الكويت، ومات من العجمان 700 رجل فوق اكبر حقول نفط الكويت. واذا احد بيزايد عليهم بيقول لك اصلا من معاليم المعرفه التاريخيه في الحدود والاماكن قضيه الحروب، واذا العجمان ميت منهم 17 واحد في معركه ملح او صبيحيه، هذه الماكل اللي قاعد يستخرج منها النفط ويصرف على كل الناس. ما اللي بيجي يزايد عليهم؟ قبل 1920 ب 60 سنه، قبل الوقت اللي فيه الماده الاولى ب 60 سنه، يجي واحد يزايد عليها. هل سعد كويتي ولا لا؟ جدان يقتلون في الاماكن اللي انت قاعد تصرف النفط منها، وبتجي تزايد عليه ان انا كنت موجود في شرق ولا قبله. اقول زين في شرق قبله انا عين والراس، انا ولا بير نفط خذيت فلس واحد من شرق قبله. هل هذا يخليني اقول والله شرق قبله لازم ما نعطيهم اي احترام ولا لازم ما ننظر لهم كذا؟ مو صحيح. شرق قبله مواطنين اللي جده في شرق قبله، صح ان ارضهم ما اعطتنا ولا بير نفط ولا شيء ولا قاعدين نعكاش على الاراضي اللي في شرق قبله، لكن لسبب المواطنه اللي تجمعنا كل الافراد محترمين، كل الافراد محترمين ومتساويين رغم القدم المختلفه. عندنا ناس لعبوا في الساحه السياسيه، عندنا مواقف طيبه جدا، وجدانها جايين من الهند وجايين من ايران وجايين. الوثيقه اللي تصنف الكويتيين في لوريمر كان يكتب الكويتي عددهم كذا كذا، بيت من المطران كذا، بيت من الرشايده كذا، اخر شيء وارمينيان 2 ارمن في الوثيقه كاتبوا، يعني ارمينيين. الارمنيين هذول انا ما ادري هل هم عيال ولا لا، هذول شنو ما هم كويتيين انتهى. المسيحيين اللي بالكويت مقيمين الان انت مواطنين مسيحيين يختفي وجودهم، ليش؟ لان ما عندنا ايش؟ ما عندنا كنيسه قبل 100 سنه، ولا لما هاجروا العتوب ما كان في مسيحيين خلاص انتهى. عندنا كنيسه قبل الاسلام موجوده في الكويت، ايش معناه؟ يصير الكويت اصلا لهم المسيحيين؟ هذا الكلام كلام جهل. بس احنا مو قاعدين نحارب بالمواضيع هذه القانونيه اللي لها صياغاتها الواقع، بس احنا نحاربها ثقافيا. من القبح ان يتخيل شخص لنفسه قيمه اكثر من الاخرين، خاصه لما يكون هذا الشخص فعلا ما له قيمه. او انك تزايد على واحد. انا اقول اللي بيزايد لا يزايد على سعد، يدور له واحد من مستواه، يشوف شنو تاريخه ويدور له واحد على قده. لكن انا ما اعتقد ان لحد المواطنين كلهم متساويين، سواء لقولك وثيقه لجدك ما لقولك وثيقه، كل المواطنين متساويين. وهذا الخطاب العنصري بذاته هو نتاج جهل وليس نتاج استحقاقات تاريخيه. يستحيل ان يكون الخطاب العنصري نتيجه استحقاقات تاريخيه، انما هو نتيجه جهل مركب وليس استحقاقات تاريخيه. فهذا في موضوع